DJ. بيكم في راديو سيدة FM أول إذاعة خاصة بحقوق الإنسان في العالم. تسمعونا كل يوم وكيف العادة في برنامجكم صغار السيدة. رافقكم أنا زميلتكم رحمة حامدي كل يوم مع زميلتنا آية الجرادي. عسلامة آية. عسلامة رحمة. ومعنا زد زميلنا يوسف زغدود. عسلامة يوسف. عسلامة رحمة. موضوعنا اليوم موضوع مهم برشا وأسال الكثير من الحبر، التعليم وما أدراك ما التعليم في تونس. عودة من أهم المستجدات في موضوعنا مع ضيفنا الأستاذ عبد الباسط بن حسن رئيس المعهد العربي لحقوق الإنسان. عسلامة سي عبد الباسط. عسلامة وشكرا على الاستضافة ومرحبا بكل مستمعات ومستمعي السيدة FM. قبل ما نبدأ حوارنا مع سي عبد الباسط وقبل ما نتعرفوا عليه أكثر مع زميلتنا آية جرادي، نسمع مع بعضنا أغنية ديكي ديكي. ديكي ديكي أنت صديقي، أنت أنيس البيت رفيقي، صحفي الداري أيقظ جاري واشرب ماء من إبريقي. ديكي ديكي أنت صديقي، أنت أنيس البيت رفيقي، صحفي الداري أيقظ جاري واشرب ماء من إبريقي. جا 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 جنادت بالفار الميمونة، ميمونة حبيبتنا سرقت تخميرتنا، سرقتها وداتها ونهار العيد كلاتها، نهار العيد كلاتها هي وليداتها. يا صيف بوكالي فين تمشي فين تجي في الطريق الزعفران، زعفران المؤمنة مؤمنة تحت السماء، والسماء يقطر بالماء والعرايس قاعدين فيدهم ما فيدهم، فيدهم تفاحة قارصة فواحة، شمها بن عمها فكلها خرصومها، شمها بن خالها فكلها خل خالها، ديتا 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 هاو بابا جاب حريتها. جا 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 جنادت بالفار الميمونة، ميمونة حبيبتنا سرقت تخميرتنا، سرقتها وداتها ونهار العيد كلاتها، نهار العيد كلاتها هي وليداتها. يا صيف بوكالي فين تمشي فين تجي في الطريق الزعفران، زعفران المؤمنة مؤمنة تحت السماء، والسماء يخطر بالماء والعرايس قاعدين فيدهم ما فيدهم، فيدهم تفاحة قارصة فواحة، شمها بن عمها فكلها خرصومها، شمها. الأغنية هذه حبيناها تكون أوماج للمرحوم رضا بالحاجة خليفة اللي فارقنا مؤخرا، الله يرحمه ويصبر أهله. وتوا نتعرفوا مع بعضنا على سي عبد الباسط بن حسن مع زميلتنا آية. شكرا رحمة. الأستاذ عبد الباسط بن حسن ناشط حقوقي وأكاديمي، رئيس المعهد العربي لحقوق الإنسان ورئيس اللجنة الوطنية التونسية لدعم اللاجئين. شغل منصب عضو في الهيئة العليا لتحقيق أهداف الثورة والانتقال الديمقراطي والسياسي، كما شغل منصب مدير برامج حقوق الإنسان في مؤسسة فورد التربوية الدولية
بين 2005 و2011. درس حقوق الإنسان في كلية الحقوق والعلوم السياسية في تونس، وفي المعهد العلوم الاجتماعية في جامعة تونس، وفي المعهد الدولي لحقوق الإنسان في ستراسبورغ بفرنسا. كما كتب في مجالات حقوق الإنسان والتربية والثقافة، وكان عضو في لجنة صياغة البرنامج العالمي للأمم المتحدة للتثقيف في مجال حقوق الإنسان. تم انتخابه مؤخرا عضو في اللجنة رفيعة المستوى حول إصلاح التعليم، وقد أشرف مع عدة أطراف على إعداد مدونة السلوكيات الأخلاقية السياسية ودفع عن إصلاح التعليم وإرساء منظومة حقوق الإنسان متكاملة. طبعا هذه بعض من أهم المحطات في مسيرة الأستاذ عبد الباسط بن حسن في مجال نشر ثقافة حقوق الإنسان. شكرا لك صديقتنا إن شاء الله نكونوا ما نسينا حتى شيء سي عبد الباسط. حوارنا معاك باش نبداوه مع دور المعهد العربي لحقوق الإنسان داخل الأحياء الشعبية مع زميلنا يوسف زغدو. تفضل يوسف. شكرا رحمة. عسلامة مرة أخرى سي عبد الباسط. أولا علاش اخترتوا حي شعبي كيما السيدة باش يكون مقر للمعهد العربي لحقوق الإنسان؟ شكرا على الاستضافة، والحقيقة سعيد أنه أول استضافة لي في إذاعة السيدة FM تكون معكم أنتم، يعني لأنه هذا فخر كبير بالنسبة لي أنا أنه نشوف أنه مشروع دار السيدة أصبح عنده يعني مشرفين عليه اللي هما أنتم، وهذا من نتيجة مهمة جدا. ونشكركم زاد على الاختيار متاع الغنية اللي بدينا بها الحلقة، لأنها هي كما قلت أنت يعني هي أوماج رضا ديكي ديكي اللي الحقيقة عنده عديد الأغاني اللي تربت عليها أجيال، على فكرة أجيال برشا معناها. وأنا سعيد وفخور أنه كما احنا عجبتنا أغاني المرحوم رضا كما تناقلتها أجيال عديدة. شكرا زاد على التقديم اللي هو تقديم يعني يشرفني، وانا باش نزيد شويه على التقديم هذا. باش نقول اني انا اضافه للاشياء اللي ذكرتوها انا اساسا ابن المدرسه العموميه التونسيه. انا يعني من عائله متاع تعليم، الوالد متاعي يعني كان في معلم في الارياف في بقايع فقيره. وقتها كان التعليم هو الاساس متاع المجتمع، وأنا تربيت في المدرسة العمومية، قريت في المدرسة العمومية. والمدرسة العمومية عندها علي فضل، أولا لأن أعطتني المعرفة، أعطتني المهارات، خلتني نفهم خير الدنيا، أعطتني إمكانية أني اجتماعيا نرتقي في مسؤوليات. ولكن المدرسة العمومية عندها فضل لأنها ساوات بيناتنا، خلت التعليم ما يكونش كما كان قبل عند مجموعة دون مجموعة أخرى. يعني تلقاه مثلا قبل شكون اللي كان مثلا، تلقى مثلا الأثرياء يتعلموا، أبناء الشعب ما يتعلموش، تلقى الأولاد يتعلموا، البنات ما يتعلموش، تلقى اللي بين قوسين يقولوا معناه ما عندوش إعاقة يتعلم، اللي عنده إعاقة تلقاه محصور في الدار. يعني كل هذايا نعتبر أنه المدرسة العمومية نحاته وخلت انه تنحي هالفوارق هذه. واحنا عندنا يعني نوع من الاعتراف بالجميل المدرسه هذه. مشروع دار السيده، نرجع هنا للسؤال نتاعكم، مشروع دار السيده هو يجي في الفكره هذه، يجي في الرؤيه هذه، انه ثقافه حقوق الانسان زاد يلزمها تكون من حق الناس الكل، تكون في الاحياء الكل، تكون من حقكم انتم ومن حق يعني المختلفين عليكم، تكون من حق اللي عنده إمكانيات مادية واللي ما عندوش، تكون من حق البنات والولاد، تكون كذلك في الأحياء اللي سميوها أحياء ثرية، في الأحياء المتوسطة، وفي الأحياء معناها الفقيرة. كل هذايا كان وراء فكرة معناها دار السيدة، نحبوا ثقافة حقوق الإنسان تولي للناس الكل وخاصة للأطفال. السؤال الثاني، نوادي السيدة فضاء خلق نوع جديد من ثقافة دعم أبناء الأحياء الشعبية اللي ديما يحسوا بالنقص خاطرهم ناقصين برشا حاجات. شنو بدلت النوادي هذه في نظرة الصغار لمستقبلهم؟
شوف النوادي هذه أولا هي نوادي تحاول تنحي الفكرة المغلوطة على أنه الأحياء الشعبية هي الأحياء متاع المشاكل، وهي الأحياء متاع الناس اللي يعني ما يساهموش في المجتمع متاعهم، في تطوير المجتمع متاعهم. الأفكار المسبقة متاع أنه الأحياء هذيك اللي تخوف، اللي ما فيهاش طاقات كذا. هذا أولا نوادي المواطنة في مشروع دار السيدة يحاول ينحي الفكرة هذه، يحاول يوري الطاقات الباهية، ويحب يوري أنه الأحياء الشعبية هي جزء عريق في المجتمعات متاعنا. السيدة والأحياء المحيطة بها أحياء عريقة جدا في تاريخ تونس، وأحياء يعني أنجبت طاقات كبيرة، وأنجبت كذلك ناس مثلا حاربوا ضد الاستعمار، مناضلين، ناس ساهمت في بناء تونس الحديثة. فما هيش الأحياء اللي يصوروها الناس. هذه الحاجة الأولى، أنه دار السيدة والنوادي متاعها نحبوها تبدل هالفكرة هذه الغالطة. والفكرة هذه الغالطة شنو النتيجة متاعها؟ النتيجة متاعها أنه تولي الأحياء هذه تولي محقورة، الأحياء هذه تولي ما عادش عندها الخدمات، تولي ما عادش تتمتع بالأشياء اللي لازم تتمتع بها. الحاجة الثانية، نوادي المواطنة شنو الأهمية متاعها كذلك؟ الأهمية متاعها هو أنه تعطي المهارات، موسيقى ورسم ومسرح، واحنا شفنا مسرحيات، نشاطات. ولكن النشاطات هذه ما هيش فقط لمجرد النشاطات. النشاطات هذه شو نزيدوا معها؟ نزيدوا معها القيم. يعني احنا مجتمع ما يعيش كان مثلا بالماكله، ولا يعيش بالضبط، يعيش بالقيم. القيم اللي هي مثلا يتعلموا الناس يسمعوا بعضهم، يتعلموا يتحاوروا مع بعضهم، يتعلموا يقبلوا الاختلافات اللي من بعضهم، ما يحقروش بعضهم. ثم كذلك يتعلموا التسامح، يتعلموا فهم المشاكل متاع الآخرين، يحاولوا يحلوا مع بعضهم المشاكل، والتعاون. صحيت، والتضامن، التعاون والتضامن اللي برشا الناس على فكرة بدأوا يفقدوا فيه. هذا مجتمع ما يتعاونش فيه الناس مع بعضها، ما تتضامنش مع بعضها، يوليوا كأنهم جزر معزولة. كي تولي جزر معزولة، نهار اللي تواجههم مشكلة أو يزم يلقاو حل، ما عادش نجموا يخدموا مع بعضهم. فهذا من الحاجات اللي نحبوا نعملوها من خلال النوادي هذه. من خلال الزيارات الميدانية اللي عملتوها في الأحياء الشعبية، شنو حسب رايك اللي لازم يتعمل باش نبدلوا النظرة السلبية؟ أول حاجة يلزم قرار سياسي من المسؤولين بجميع أنواعهم، يلزم يوليوا يعتبروا أنه كل الأماكن في تونس هي متساوية مهما تكون، سواء في تونس العاصمة ولا خارج العاصمة. هذه حاجة أولى. إذن كي يبداو يخطوا ويعملوا في الميزانية متاع الدولة، يحطوا في البرامج متاع التنمية هذيك اللي تصير، يعني فهمت، على مستوى معناها صناع القرار، يلزم يعتبروا أنه تونس الكل كيف بعضها، وأنه الأحياء هذه الشعبية هي جزء من تونس. كيف نعملوا هذايا القرار السياسي؟ شو يلزم من بعد؟ يلزم بعد قرارات وتشريعات باش تنفذ هذايا، يلزم نعملوا لها القرارات متاعها. ثالث حاجة، يلزمنا نجيبوا الخدمات الأساسية اللي يلزم تتمتع بها الأحياء هذه. مثلا يلزم تكون فما الضوء، فما الماء، فما النقل، فما الصحة، يلزم يكون فما مثلا سبيطار محترم اللي الناس وقت تمشي له تلقى فيه الخدمات الأساسية وتلقى فيه الدويات. يلزم عنا رياض أطفال، يلزم عنا يعني أماكن تثقيفية، سينما، ثم كذلك مدارس تكون فيها كل الإمكانيات التعليمية. وباش نكملوا نبدلوا هالنظرة هذه مع القوانين والسياسات والتشريعات والمؤسسات والخدمات، يلزمنا في إعلامنا وفي التعليم متاعنا يلزمنا نعلموا المساواة، يلزمنا نجيبوا أفكار إيجابية على الأحياء هذه، يلزم نوريوا الأحياء هذه في حياتها اليومية. وذاك علاش تو مثلا إذاعة السيدة ومشروع دار السيدة بكله باش يساهم في تغيير هالفكرة هذه المغلوطة. قبل ما نكملوا حوارنا الشيق في الحقيقة مع ضيفنا سي عبد الباسط بن حسن رئيس المعهد العربي لحقوق الإنسان، نسمع مع بعضنا غنية في صلب موضوعنا اللي هي علمني للعملاق لطفي بوشناق. علمني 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 سيدي سيدي
علمني وخذ بيدي علمني وخذ بيدي علمني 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 فيني فيني علمني وخذ بيدي علمني وخذ بيدي علمني نقرا ونكتب علم وامتحن وقدم علمني نقرا ونكتب علم وامتحن وقدم مهما كان صعب امتحان الدنيا امتحانها أصعب مهما كان صعب امتحانك الدنيا امتحانها أصعب علمني وإيدك في إيدي خليك معايا يا سيدي علمني وإيدك في إيدي خليك معايا يا سيدي جناح الأيام يطير بيا وبيك في كل صحاب يسألني عليك جناح الأيام يطير بيا وبيك في كل صحاب يسألني عليك نتمنى نرجع لأصحاب قسمي وكراسي وكتابي والدنيا تغني على بالي وانا خالي البال صغري موال علمني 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 فيني فيني علمني وخذ بيدي علمني وخذ بيدي علمني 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 فيني فيني علمني وخذ بيدي علمني وخذ بيدي. الجزء الثاني من حصتنا باش نحكيو على موضوع عمل ضجة كبيرة في المدة الأخيرة مع زميلتنا آية الجرادي. تفضل آية. شكرا رحمة. إدراج الصحة الجنسية في مناهج التعليم في تونس من 5 ل 15 سنة وإحنا نعيش في أزمة تعليم حقيقية. ترى إنه وقته نحكيو على موضوع كيف هذا؟ اولا الغنايه زاد الثانيه يعطيكم الصحه على الغنايه لانه اولا الغنايه مزيانه برشا وثانيا لانها لصديقنا وصديق السيده الفنان الكبير لطفي بوشناق اللي سبق له انه هدى مجموعه من الاغاني لنوادي المواطنه في السيده وهذه معناها كانت يعني حركه هامه برشا وعملت يعني تعريف بهالنوادي هذه. وقته ماهوش وقته لإدراج الصحة الجنسية هذا الموضوع اللي ديما يخلينا ما نعملوش الحاجات الباهية فماش حاجة عندها وقتها ولا ما عندهاش وقتها يلزم نبدلوا نظرتنا وكيفاش نغزو الأمور يلزم نسألوا سؤال هذه الحاجة تفيدنا ولا ما تفيدناش إذا تفيدنا نعملوها اما مش وقته مش وقته هذا كان وقته مش وقته شكون اللي باش يحدد لنا حاجه عندها الوقت نتاعها ولا مش وقت نتاعها احنا لازمنا نشوفوا انه كرامه الانسان وحقوق الانسان هذه حاجه متكامله فيها عديد القضايا كيما فيها مثلا حريه التعبير مهمه كيما اللي قاعدين نعملوا فيه توا كيما زاد الحق في السكن مهم الحق في غذاء مهم لكن زاد عدم امتهان الكرامه الجسديه للانسان مساله مهمه برشا إذن هذا هو السؤال نسأله الموضوع هذا اللي يحكيوا عليه معناه الصحة الجنسية والتربية الجنسية هذا يفيدنا ولا ما يفيدناش أولا الضجة اللي صارت فيها زوز أنواع فما ناس قبلت بالموضوع واعتبرته موضوع هام وخاصة نراو في صفوف الأولياء والمعلمين والمعلمات وعديد الأطراف حتى في الإعلامية تقبلت بشكل إيجابي الموضوع هذا وفما ناس بطبيعة الحال هجموا عليه هاجموه وأنا نشوف أنه الهجوم راهو جزء منه يعود إلى عدم معرفة بالموضوع عدم معرفة حقيقية بالموضوع باش نعرفوا أكثر بهالموضوع هذا وهذا زاد من مهمة الإذاعة متاعنا هو أولا المشروع هذا
مازال ما بداش. هو مشروع قاعدين نخططوا له الآن. فكرنا في أنه نقوموا بالدراسات الضرورية، نبنيوا نوع من المثال موديل اللي يقع تطبيقه في جزء صغير من المدارس، نجربوه بيداغوجيا، ثم من بعد الأخصائيين اللي باش يعملوه يقيموه ويشوفوا مدى يعني نجاحنا في القيام به. هذا الجانب الأول. إذا نحب نحيو إشاعة معناها مش باهية قاعدة تدور الآن إنه كل شيء يتحدد وكل شيء يتعمل كذا. لا، احنا عاملين مسار تشاركي كبير مشاركين فيه برشا ناس، وأكيد إنه من بعد التلامذة اللي هم باش يقوموا بتلقي هالمعلومات والمعارف هذه والمهارات هما اللي باش يقولوا لنا هل أنه فما فايدة في هالموضوع هذا أم يلزمنا نغيروه كذا. هذا الموضوع الأول. الموضوع الثاني، علاش التربية الجنسية؟ التربية الجنسية كما تعرفوا ما هيش غايبة على التعليم متاعنا، على البرامج متاعنا. فما في برشا مواد قاعدة تصير يعني فهمتني نوع من المعارف اللي توري شنو اللي بدن الإنسان وشنو الخصوصيات متاعه وإلى آخره. التربية الجنسية شنو اللي باش تعمل؟ التربية الجنسية باش تزيد أبعاد أخرى، باش تولي تعمل رؤية. أولا تولي جزء من التعليم هذه. ثانيا البنية والوليد يتعرفوا على البدن متاعهم، يتعرفوا عليه المكونات متاعه، وهذا في كل ما أنحاء العالم قاعد يصير. ثم ثالثا يتعرفوا كيفاش يحميوا نفسهم. هذا المهم. فما مخاطر عديدة على البدن متاع الإنسان سواء داخل المدرسة أو خارج المدرسة. التربية الجنسية تعلمك تعرف الجسد متاعك، ثم تتعلم كيفاش تحترم الجسد متاعك وتحترم جسد الآخر. ثم ثالثا كيفاش تتعامل أمام المخاطر اللي هي مخاطر عديدة موجودة حتى زاد تشوفوا أنتم معنا في الفيسبوك وفي الأشياء هذه كلها. فما مخاطر عديدة. فالصحة والتربية الجنسية وقتها، لأنه احنا شعب عمل ثورة، والثورة هذه تحكي على الكرامة. نحبوا نسترجعوا الكرامة متاعنا. الكرامة متاعنا راهي في انه البدن ما يقعش الإيذاء، الكرامة متاعنا في التشغيل، الكرامة متاعنا في الأكل، الكرامة متاعنا في التعليم إلى آخره. ولكن زاد الكرامة متاعنا في انه نعرفوا كيفاش نحافظوا على بدننا وكيفاش نخليوا بدننا يكون في صحة جيدة، ونحافظوا على كرامة الآخر باحترام الجسد متاعه. مادام نحكيوا على التعليم زاد، كل الناس اللي حكيت على التعليم من القرن 17، فما جون لوك في القرن 17 كتب حاجة مهمة برشا ولات هي مرجع متاع التعليم في التاريخ كامل. فيلسوف جون لوك قال إنه التعليم يلزم نعملوا فيه معارف، تتعلم مثلا الحساب وتتعلم القراءة وتتعلم الجغرافيا والتاريخ وكل العلوم هذه تتعلمها. لكن زاد يلزم التعليم يعمل تنمية للعقل وللجسد، يلزم الثلاثة مع بعضهم. يلزم الإنسان عقله صحيح والجسد متاعه صحيح باش يقوم بالدور متاعه في المجتمع. شكرا لك صديقتنا آية، وشكرا لك سي عبد الباسط بن حسن على خاطر الموضوع هذا في الحقيقة يلزم يتفهم بصحيح لتجنب المغالطات. لكن قبل ما نمر لفقرتنا الأخيرة، للي حب يطلع على مشروع القانون هذا وين وكيفاش يلقاه؟ لا، هو مشروع مازال ماهوش قانون، هو مشروع متاع مجموعة يعني فهمتني تقارير من أجل إعداد تصور معناه باش يقع تطبيق هالتربية هذه. مازال ما حضرش، قاعدين نحضروا فيه، وبطبيعة الحال نهار اللي يقع إعداده باش يكون موجود ومتاح للجميع. عذرا زميلتي رحمة، عندي زوز أسئلة نحب نسألهم سي عبد الباسط. ثم غضب كبير من الأئمة ودعاة الدين وحتى من الإطار التربوي، والأولياء جاوا ضد المشروع هذا وقاعدين يعملوا في حملات لإلغائه. قالوا إنكم ما شاركتوهمش وما سمعتوش راهم في الموضوع هذا. العكس تماما. هو المسار أولا في بداياته لا وقع الاستماع لعديد الأطراف، وأخيرا منذ تقريبا بضعة أيام نظمنا ندوة في تونس أطلقنا فيها بداية هذا المشروع. الندوة هذه شاركوا فيها المنظمات، شاركوا فيها رجال الدين، شاركت فيها معناها فهمتني مجموعة من الخبراء، الرجال ونساء التعليم، مجموعة كذلك من الشباب. إذن
فما تشريك للأطراف هذه، وأكيد أنه باش يتواصل هالمشروع باش يتواصل بنفس الفكرة، وهي أنه يقع تشريك الجميع. هل المشروع هذا ينجم يحمي الطفل من كل مظاهر العنف والتحرش والاغتصاب اللي قاعدين يتعرضوا له؟ شوف، أول حاجة في الحماية متاع حقوق الإنسان وحماية الإنسان من المخاطر تبدأ بالوقاية. أول حاجة هي الوقاية. هذاك علاش أهمية التعليم مهم برشا، والتربية مهمين برشا، والإعلام مهمين. علاش؟ لأنهم يعلموا الإنسان باش يفهم الحاجة، وتكون عنده الأدوات اللي يحلل بها الحاجات، ثم أنه تكون عنده به الطريقة أنه كيفاش ينجم يحمي نفسه ويحمي الآخرين. فالمشروع هذايا باش يعطي جزء من المعارف للتلامذة، ومن خلال المعرفة هذه ينجموا يحميوا أنفسهم. ديما نحب نقولوا أنه راهو التعليم والتربية، وخاصة التعليم على حقوق الإنسان والمواطنة وكذا، راهي تحمي الإنسان، وفي نفس الوقت تعطينا الوقاية اللي تخلينا ما نمشيوش نحو العنف وما نمشيوش نحو المخاطر هذه متاع الموجودة. الجزء الأخير من حصتنا حبيناه يكون عرض لبعض منتوجات نوادي المواطنة اللي احنا نعتز بانتمائنا لها، وطبعا انت والسادة المستمعين باش تعطيونا رايكم في اللي باش تسمعوه توا. لكن قبل هذا تسمعوا لوازو et l'enfant. Le bateau dansant sur les vagues, ivre de vie, d'amour et de vent. Belle la chanson naissante des vagues, abandonnée au sable blanc, blanc l'innocent. نبداو مع صديقنا يوسف زغدود وقصيدة يا معلم الأنيس شوشان. شكرا رحمة. قصيدة للشاعر التونسي أنيس شوشان. يا معلم، صحيح أنني التلميذ وأنك أنت المعلم، ولكن الآن ستصغي لأني أتكلم، فأنصت جيدا علك تفهم أن دورك يا سيدي أن تكون منارة، سفينة الوطن بها نهتدي، أن تكون قدوة بها الأجيال تقتدي، وأن لا تكون على طفولة معتدي. دخلت مدرستك لا لكي أرتعش من نظرتك، لا لكي أهان بإيعاز من حضرتك قلمي، بل جئتك حاملا في يدي وفي قلبي حلمي، جئتك حاملا كراسي وكوسي ومنقلتي، بكل العزم أريد حل مسألتي، جئت لأسرق منك حب القراءة، فلا تسرق مني البراءة. ما نجموش نحكيو على نوادي المواطنة وما نبينوش واحدة من أهم مسرحياتنا اللي ربطناها بكارثة عين السنوسي اللي أثرت في التوانسة الكل، واخترت لكم مقطع من لباغول متاعها. عاملين جو سارحين، عينينا تلمع واصواتنا من الغناء باحين، حتى كيف الكارت تخض بينا ولا تميل، ما في بالناش اللي بين الخضة والخضة دموماتنا باش تسيل. شارجينا التليفونات وهزينا الدربوكة، باكوات الشيبس والكاسكروتات ودبابز الكوكا، لبسنا ونسقنا الالوان باش كل تصويرة بتبديلتنا تزيد تزيان. هو امي صحيح الطريق مهمش، اما قلنا ميسالش نوصلو ما يهمش. اي بابا على رمش عين حياتي وقت، يا امي بين اللحظة واللحظة عروقي نشفت. في بالنا مازالوا تصوروا كالضحكة المزيانة، في بالنا عاملين جو في بلادنا وقلوبنا بالطاقة مليانة، في بالنا نحوسوا في تونس وباش ندورها من كل شيرة. تونس مزيانة أما صغيرة، في بالنا نشدوا طريقنا نساوي الخوف والحيرة. كنا نحكي وما تسمع كان الضحكات، لا شكون حزين لا تخيلنا الخايب تلهينا نختاروا في غنايات. حتى لحزين ضحكته ترسمت، سوايع من زمان كان باش يفرح فيهم ياخي الحكاية قبل ما تبدا تحسمت. الماكلة اللي في السيكان قسمناها، النكات اللي عنا الكل حكيناها. ريت امي كي قلتلك ما نهزش اختي صغيرة معايا وقلت لي تهزها يا ليه، علاش هكا امي فينا زوز تتشوي. حتى الانسان اللي نحبه قلت نهزه معايا، قلت نعيشوا اللحظة بلحظة وعلى حبنا يشهدوا الثنايا. وانا شديت صحيح باش تمشي معايا صاحبتي لانتي،
ما في باليش باش يبكي بو على ظنيه ولا باش يتولد صغير يتيم. الحكاية مرهونة في دورة من الدورات، تهدت البدونات وتقسمت الظهورات. الدقة اللي كانت تبخرت من بلاصتها، والبلاد اللي مات شبابها يا خسارة حلاوتها. اللي نقص بالذمة من مصروف قرايته، واللي هز كراسة يتأمل ويكتب في حكايته. اللي باتت الليل تلحلى حبوها يخليها، واللي اعطت لبنتها من مصروف الدار المهم غمة من قلبها تنحيها. بين الماء والأحجار حلمات تمحات، بين اللحظة واللحظة ترسمت بالدم لوحات. وبما أنه المرأة هي الوطن، مع آية جرادي نتعرفوا على أهم نساء تونس الحراي. شكرا. قال نزار قباني: المرأة هي الوطن. بالفعل المرأة هي نصف المجتمع، ونصف الباقي تربى بين يديها، يكبر بيها ويعيش حياته ويلوج على رضاها. هذاك علاش المرأة هي الوطن. المرأة هي الأم، هي اللي تربي أجيال، هي برا يرضى عليك وليدي دنيا واخرة، هي تغطى مليح، هي دعوة الخير، هي الضحكة، هي زادة أختك، مرتك، عمتك، خالتك، هي الدنيا. وفي بلادي هي كل هذا وأكثر. هي أم البنين، فاطمة الفهرية، خديجة مثل الإمام سحنون، زازية الهلالية، والسيدة المنوبية. هي أروى القيروانية، المرأة الحرة اللي مرضات تاخد جعفر منصور كان ما شرطت عليه ما يخش عليها، واللي جا معها صديق القيرواني. المرأة في تونس هي زادة النقابية، المرأة المناضلة من الوقت المستعمر لليوم. هي طالبت وما زلت تطالب بالحرية، المساواة والديمقراطية، بإرادة وعزيمة لله البية، وطالبت بحقوقها وبكل سلمية. هي شاركت في الحياة السياسية، اجتماعية والاقتصادية. سيبلجي هن أم زياد، سعيدة العكرمي، والمرحومة ميا الجريبي، وغيرهم برشا. نسي بلادي فخرة لينا، وكما قال الصغير ولاد أحمد: كتبت فلم يبقى حرف، وصفت فلم يبقى وصف، أقول إذا باختصار وأمضي: نساء بلادي نساء ونصف. شكرا ليك صديقتنا آية. أعطينا رأيك سي عبد الباسط في اللي كنت تسمع فيه. ومعناها حاجات حلوة برشا، ونعرف انه نوادي المواطنة الحاجة الباهية فيها واللي تضيفها يعني للعمل في مجال حقوق الإنسان هو أنه يعني الأطفال من خلال الإبداع، إبداع أشياء هما يعملوا فيها، يعني قصايد، مسرح، أفلام، زادة موسيقى، رسم، من خلال هذا الكل قاعدين يدخلوا في ثقافة جديدة من خلال الفن والثقافة. الثقافة هذه هي ثقافة القيم، هي ثقافة يعني محاولة أنه تطوير المجتمع، دخل الأشياء الجميلة في المجتمع، معاني كبيرة، يعني سواء المرأة، سواء اللي سمعته، سواء المعلم، القضايا هذه الكل هي القضايا الأساسية اللي هي دعوة من نوادي المواطنة أنها تكون هي القضايا اللي يهتم بها مجتمعنا. يكفي يعني يزي من الاهتمام معنا بالأشياء الهامشية، بث الروح متاع الفرقة، متاع التجاذب، الكراهية اللي قاعدة تصير، الاهتمام بالأشياء يعني الثانوية. يلزمنا، وهذه دعوة نوادي المواطنة قاعد نسمع فيها، أنه نرجعوا نهتموا أولا بتراث حضاري كبير المرأة لعبت فيه دور معناه مهم، الاهتمام يعني بالتعليم، الاهتمام يعني بالقضايا، زاد المأساة اللي انت كنت معنا تقرأ في القصيدة عليها، هي زاد توري انه قاعدين علاش قاعدة الناس معناها تموت معناها، والضحايا قاعدة تصير في عديد الأحيان على خاطر في عوض نتلهاو بالبنية التحتية، بالطرقات متاعنا، بالتعليم متاعنا، بالصحة، بكذا قاعدين نتلهاو بأشياء أخرى في خصومات معناها يعني خارج الموضوع، في حين أنه وديما يلزمها تتقال هذه. احنا عندنا مثلا دستورنا على شنو يحكي دستورنا؟ يقول على حقوق الأجيال القادمة. يلزم توا الناس الكل تفهم أنه بدل إضاعة الوقت اللي نضيعوا فيه، يلزمنا نهتموا بالقضايا هذه، نهتموا ببيئتنا، نهتموا ببلادنا، باش نخليوا أشياء للأجيال القادمة، ونخليوا أنه الأجيال القادمة تفتخر بانتمائها
لتونس. سي عبد الباسط، 2020 على ابواب، كل عام واحنا وانتي والساده المستمعين وتونس العزيزه الغاليه حيين بألف خير. لازم نسألك شنو محضر المعهد العربي لحقوق الإنسان النوادي المواطنة والمنظومة التعليم في 2020؟ شوف، أولا 2020 باش يكون مرة أخرى فرصة للمعهد باش يزيد يطور الأنشطة متاعه ويزيد يعمق الأنشطة متاعه ويبني على الحاجات المزيانة اللي قاعدة تصير. مثلا اليوم نعتبره أنه هذه بادرة مشجعة برشا على المشروع الكبير اللي باش نخدموا عليه في 2020، واللي هو باش يدعم نوادي المواطنة ويدعم السيدة ويدعم مشروعنا الكل اللي هو الإذاعة. السيدة FM بالبرنامج متاع اليوم ورات أنه عندنا طاقات كبيرة باش تقوم بالاهتمام بهذا المشروع. نحبوا أنه 2020 نزيدوا نعمقوا الفكرة أنه الثقافة اللي نحبوا نزرعوها والتربية اللي نحبوا نزرعوها تتعمل من خلال الأطفال والطفلات، من خلال الشباب، من خلال الناس. إذن احنا باش نركزوا برشا على النوادي المواطنة من خلال الإذاعة. نحبوا الإذاعة معناها نطوروها في 2020. عنا الجانب الثاني المهم برشا هو أنه نزيدوا معناها نكبروا في عدد النوادي. يلزم كان نحاولوا أنه النوادي تكون هذه في كل بقعة في الجمهورية. وعنا توا المثال هذايا متاع النادي اللي هنا في السيدة اللي نجم يقوم بالدور. أنتم تنجموا تقوموا بالدور انكم تنشروا هالفكره هذه وتعاونوا الاطفال باش يكونوا النوادي متاعهم. ثالث حاجه باش نخدموا عليها هي محاولتنا المستمره لاصلاح التعليم، باش نعاودوا يعني نفتحوا الملف هذا ونحاولوا انه تكون 2020 سنه انجاز اصلاح التعليم. بطبيعه الحال يعني باش نواصلوا العمل على مختلف المشاريع متاعنا في تونس وخارج تونس. يعني المعهد موجود في تونس، عنده فرع في مدنين الجنوب التونسي، عندنا كذلك فروع في لبنان، في مصر، في المغرب، باش نكملوا الأنشطة متاعنا اللي هي تتعلق بقضايا اللجوء، بقضايا الهجرة، حقوق النساء، كذلك القضايا المتعلقة بالحق في الحياة، الطفولة. كل هالقضايا هذه اللي قاعدين نخدموا عليها في عديد المناطق في المنطقة العربية، المنطقة اللي تشهد مشاكل كبيرة، فبرشا صراعات، برشا نزاعات، حروب في البلدان العربية. كذلك باش نهتموا بقضايا السلم، بقضايا بناء مجتمعات اللي معناها تبتعد عن العنف، تبتعد عن الحرب، من أجل أنها تعيش فيها الناس الكل بسلام وتعيش معنا من خلال مبدأ المواطنة. وديما نقول أنا ونكرر أنه الأطفال والشباب عندهم دور كبير في نشاطات المعهد، وإن شاء الله تكون سنة 2020 يعني سنة نزيدوا نعمقوا فيها التوجه هذا بتاع المعهد. مسك الختام نخلي لكم كلمة أخيرة، نبدأ بيك سي عبد الباسط. أولا نتمنى لكم عام سعيد الكل الأطفال في كل أنحاء العالم، عام يكون بدون حروب، بدون نزاعات. كذلك نتمنى الخير لكل الناس اللي تعمل من أجل مبادئ حقوق الإنسان. المعهد يحب يكون دائما فضاء متاع قيم، فضاء حرية، فضاء نبحثوا فيه كيفاش انه نطوروا المجتمعات متاعنا، والتطوير المجتمع متاعنا ما نجم يكون كان بالإنسان. يعني 2020 باش تكون السنة اللي نواصلوا فيها التأكيد على أنه مجتمعاتنا يلزمها تهتم بالإنسان، تهتم بالكرامة متاعه، تهتم بالمستقبل متاعه، وهذه الحاجات اللي نجموا نبنيوا عليها مستقبل أحسن لبلادنا إن شاء الله. الكلمة ليك إيه؟ إن شاء الله عامكم مبروك، ونحب نقدم تحية لصحابي الكل وعائلتي اسيوختو مدام درصاف اليعقوبي اللي دعمتنا، وأيضا لكافة الإطار التربوي بكوليج باب جديد. ميرسي الأستاذ عبد الباسط على حضوره معنا ولجميع المستمعين. الكلمة ليك صديقنا يوسف. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بألف خير. وانا نحب نقدم تحية للإطار التربوي بمدرسة حي هلال واحد واصحابي والمعلمين، ونشكر زادة مدام درصاف، وان شاء الله يدخل 2020 بفرحة وتبسيمة مزيانة. شكرا.
كلمة ليك سي عبد الباسط. شكرا لكم كذلك، يعني لكم انتم يعني وكل الاطفال متاع النوادي، سواء في تونس والا في عديد المدارس اللي قاعده يعني تعيش في التجربه هذه اللي هي نوادي المواطنه. تحيه لكل العاملين والعاملات يعني في المعهد. نتمنى لهم كذلك كل الخير على المجهودات اللي قدموا فيها، ثم المتطوعات والمتطوعين في نوادي المواطنة. فما فريق كبير من النساء والرجال اللي قاعدين يقوموا بدور تربوي كبير برشا من أجل يعني النهوض بهالنوادي هذه. وبطبيعة الحال أستاذتكم يعني درصاف وكل اللي يحاولوا معاها انهم يعطيوا قيمة لهالنوادي هذه. وتحية كذلك لفريق إذاعة نادي إذاعة السيدة اللي يعني الأستاذة نجوى وسي بسام على هالحصة الجميلة هذه برشا. وتحية المعهد لكل المناضلات والمناضلين على معاني الحرية في مختلف أنحاء العالم. هكا وصلنا لنهاية حلقة اليوم من برنامج صغار السيدة. وأنا زادا نحب نحيي كيف إطار التعليم بالسراجين، عائلتي، صحابي، خواتي، وخاصة أمي، ونقولها نحبك برشا ونحبكم انتم زادا، ونقولكم إن شاء الله كل عام وانتم حيين بألف خير. نودعكم مع غنية مدرستي مستقبل تونس.